محمد من فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله السلام عليك يا فاطمة فقلت وعليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت أعوذ بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فأتيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه فإذا بدره يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآله محمد. وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمعت فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكتاب فأقبل الحسن نحو الكتاب فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكتاب. اللهم صل على محمد وآله محمد. قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخلت معهما تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي حسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمعت فؤادي لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكتاب. ودنا الحسين نحو الكتاب فقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله تأذن لي أن أدخل معكما تحت الكتاب. فأقبل فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكتاب. اللهم صل على محمد وآله محمد وعجل فرجه. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي كأنها رائحتي وابن عمي رسول الله فقلت نعم هو معود تحت الكتاب. فأقبل علي نحو الكتاب فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكتاب. قال له وعليك السلام يا أخي ويا رسول خليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكتاب. اللهم صل على محمد وآله محمد. ثم أتيت نحو الكتاب فقلت عليك السلام يا أبتاه يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكما تحت الكتاب. قال وعليك السلام يا ابني يا بنت ويا بسعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكتاب. الله
الكساء وأم بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن هارمهم وسلم لمن ساله وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك وعليهم وأذهم عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسير إلا في محبة هؤلاء خمسة هم تحت الكساء. وقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ وقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعد رسالتهم فاطمة وبابوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معكم سادسا؟ وقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي الأعلى يقرأ السلام ويخصك بالتحية ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكما فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخلت جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال يا أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال علي لأبي رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالتي نجيا ما ذكر قبلنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع منشيتنا ومحبنا وفيه وعفت بهم الملائكة واستغفرت اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال برسول الله صلى الله عليه وآله يا علي الأعلى والذين بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبلنا هذا في محفل من محافل أهل العلم وفيه جمع منشية ومحبين
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम।